بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة من برنامجكم عيادة الصحة. الحلقة اللي فاتت كنا اتكلمنا عن الحساسية وأنواعها وأسبابها وكيفية العلاج منها. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد هو بيشغل ذهن كل إنسان مننا، وهو السعال، الكحة. السعال أو الكحة ده موضوع بيصيب أي واحد فينا، بيتعرض لحاجات كتيرة، أهمها مثلا أو أشهرها البرد. فالسعال عبارة عن طريقة دفاعية ربنا خلقها لنا علشان نقدر نطرد أي مشاكل تدخل جوه الجهاز التنفسي العلوي أو الجهاز التنفسي السفلي. طبعا ربنا مزود فتحتي الأنف بشعيرات تحاول تمنع الأتربة أو الميكروبات. لو عدت بيبقى فيه غشاء مخاطي مبطن للجيوب الأنفية، ولو عدت بتنزل تحت على القصبة الهوائية أو الشعب، في برضو غشاء مخاطي رقيق بتلتصق فيها هذه الأشياء، وبعدين في سيليا أو في أهداب بتبتدي تطرد هذه الأجسام الغريبة أو المهيجات، وده عن طريق السعال. يبقى السعال هو ميكانيزم أو طريقة دفاعية علشان ما تخشش الأجسام الضارة لجسم الإنسان في الرئتين. فالسعال في كذا نوع، في سعال جاف، في سعال منتج أو في بلغم أو مخاط، في سعال ديكي، في أنواع كتيرة أوي من السعال. هنركز بس على السعال الجاف، وهنتكلم برضو عن السعال المنتج أو السعال اللي بيطرد بلغم أو بينتج عنه بلغم، وهناخد حتة صغيرة عن السعال الديكي. السعال الجاف له أسباب كتيرة أوي، زي ما قلت من شوية، البرد أو التغيرات المناخية. يعني مش لازم أروح في مكان بارد، لا، ممكن أروح في مكان ساخن برضو يحصل لي تهيج في الأنسجة المخاطية ويحصل عملية السعال. فالسعال واحد من أسبابه التغير في درجات الحرارة، دخول غازات أو دخان زي مثلا التدخين. يعني ممكن حضرتك وانت قاعد مثلا في قاعدة أو في ميكروباص، حد ما احترمش القعدة وابتدى يدخن سيجارة، وانت حضرتك مش مدخن، فممكن قوي دخان هذه السيجارة يدخل في التجويف الأنفي، يعمل لك كحة جافة. لو دخل كمان عن طريق الحنجرة أو شعب الهواء يعمل لك كحة جافة. ولذلك في ناس كتير جدا مش مدخنين، وبعدين يجي واحد صاحبك كده أو تيجي واحدة صاحبتك تقول لك دخني سيجارة، لأنها شايفاها زعلانة أو متضايقة، فاكرة إن السيجارة دي هتبسط لها الأمور، تروح تدخن سيجارة، مع العلم إنها لم تتعرض لدخان سجاير قبل كده. فدي بتتعرض قوي لكحة شديدة جدا، بالذات لو كان عندها برد. يبقى سهل جدا إنها تصاب بنزلة شعبية حادة. لو ما كانتش تعرضت للدخان كانت النزلة الشعبية الحادة دي هتقدر تخلص منها ببساطة، لكن تعرضها للدخان بيسبب هي بتتحسس من هذا الدخان، ومش بس يحصل النزلة الشعبية الحادة، هيحصل كمان
نوع من الالرجي او الحساسيه تخليها تكح اكتر، وممكن او تقعد بعد العلاج هتدي بقى مضادات حيويه وتدي مضادات انتي هيستامين او مضادات الهستامين، الحاجات اللي احنا عارفينها للكحه. لكن برضه هتستمر الكحه شويه وتروح للدكتور واثنين وثلاثه. السبب انها تعرضت للتدخين بجانب البرد. السعال الجاف برضه ممكن يكون سببه جيوب انفيه. يعني ايه جيوب انفيه؟ جيوب انفيه محتقنه او ملتهبه بتسقط دروبس صغيره، يعني قطرات صغيره من البص او البلغم. البلغم سواء كان بلغم ما فيهوش صديد او بلغم فيه صديد، تنزل على الاحبال الصوتيه بتاعه الحنجره. فدي وبالذات وهي في بدايه النوم او لما تصحى الصبح بتكون النتيجه انها تشرق. الشرقه الجامده دي هو السعال الجاف نتيجه تهيج الاحبال الصوتيه. لان لما بتنزل نقطه من الحنجره على لما تنزل نقطه من الجيوب الانفيه، نقطه بلغم تنزل على الجيوب الانفيه، تنزل من الجيوب الانفيه على الاحبال الصوتيه، هتهيج الاحبال الصوتيه. لازم تقفل حمايه تحمي الشعب الهوائيه ان النقطه دي تدخل هتعمل لنا مشاكل. فتفضل تكح او يفضل يكح وتحصل شرقه جامده قوي، تقعد فتره طويله قوي، ممكن يرجع، ممكن يغمى عليه. السعال الجاف لما بيزيد بيعمل مشاكل كتيره قوي. ممكن التهاب في الحنجره، التهاب في البلعوم. على فكره التهاب في الاذن، التهاب في الاذن ممكن يسبب سعال. عايز تجرب؟ تعالى بس حط عود كبريت في ودنك ودخله شويه كده، تبص لنفسك بتكح. في علاقه ما بين الفيجاس نيرف او العصب الباراسمباتاوي والحاجه اللي بتدخلها في ودنك، لان هو متصل بالحنجره وبالتالي هتكح. السعال الجاف ما نستهترش بيه. ممكن يكون مش بس مجرد برد او تدخين او اتربه تدخل او كلور او مهيجات كيميائيه، لكن ممكن يكون سببه حاجات خطيره زي مثلا ارتفاع ضغط الدم او احتقان القلب. ارتفاع ضغط الدم واحتقان القلب بيعملوا احتقان في الرئتين، فالعيان يفضل يكح كحه ناشفه، وبعدين يروح للدكتور. يروح الدكتور مثلا ممارس عام ما يكونش واخد باله، يروح مديله حاجات للكحه. مش هو ده العلاج. قيس الضغط يا اخي الفاضل، اعمل له رسم قلب، شوف قلبه فيه ايه، لان ممكن يكون سببه احتقان في القلب، ممكن يكون سببه ارتفاع الضغط عامل لي احتقان في الرئتين. لما تجيلك برضو حاله كحه في العياده وتجد العيان عمال يكح، اديته انتي بيوتيك، اديته مضاد حيوي، اديته مهدئ للكحه، لو كحه منتجه هتديله مثلا طاري للبلغم. عملت كل ده وانت شايف العيان ما ادكش النتيجه او العلاج ده ما اداش النتيجه المظبوطه، من فضلك اطلب تحليل سكر في الدم. ليه بقى؟ لان السكر من العوامل المهمه جدا اللي بتسبب الكحه الجافه او المنتجه. وبعدين خد بالك السكر وسط جيد جدا للبكتيريا، والبلغم او المخاط وسط جيد جدا للبكتيريا. بالذات لو العيان قال لك انا بقوم بالليل، او انت تساله بتقوم بالليل تصير ميه، يقول لك بقوم بتصير ميه كتير. لا، ده لازم تعمله تحليل سكر، وغالبا هتجد السكر عنده عادي. يبقى حضرتك في الحاله دي بقى تديله علاج سكر مناسب او تحوله لاستشاري امراض غدد وسكر. السعال الجاف ده مؤذي جدا، يعني ممكن تكح لدرجه ان ضلوعك دي او العضلات اللي بين الضلوع تتمزق. يقول لك انا بكح وحاسس ان، ويعمل لك كده عضلات صدري منزوعه،
فعلا ده ممكن تكح عند السيدات بالذات، ممكن يحصل سقط رحمي. الكحه لما تزيد تعمل سقط رحمي. ممكن الكحه زياده لو زادت قوي تخيلوا تعمل ايه؟ تعمل كسر في الضلوع. في حالات كتير شفناها بالمنظر ده. فلا بد ان ما نستهترش بالسؤال الجاف او المنتج وندي العلاج المناسب. هتتطرق للسؤال المنتج. سؤال المنتج، انا لو عندي حساسيه وبتحسس من ماده معينه وتعرضت لهذه الماده، فايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ببساطه ان حضرتك الغدد البلغميه بيزيد نشاطها وبيبتدي البلغم يطلع، تبتدي حضرتك عايز تكح. في البدايه بيبقى الكحه فيها بلغم لونه ابيض، لكن لو حضرتك كحيت بلغم لونه مش ابيض، قد يكون اصفر، قد يكون اخضر، قد يكون رمادي، قد يكون اسود، قد يكون مدمم، فده يخليك تاخد الموضوع سيريس شويه، بجديه شويه، وتبعت تعمل مزرعه وحساسيه لهذا البصاق او لهذا البلغم، علشان تشوف. اصل بلغم متغير لونه معناه ان فيه ميكروب. ميكروب اللون الاصفر غير ميكروب اللون الاخضر، غير ميكروب اللون الرمادي، غير الاسود، غير المدمم. المدمم غالبا بيبقى ميكروب الضرن، اللغه الدارجه للضرن او الوصف الدارج للضرن اللي هو السل الرئوي. فيا ريت نعمل بسرعه، نعمل كالتشرنس او مزرعه وحساسيه لهذا البصاق، علشان نبتدي من البدايه نشخص مظبوط ونعالج مظبوط. البلغم لما بيزيد ممكن قوي يزيد لدرجه ان العيان يقوم بالليل مخنوق من البلغم. ولذلك انا بنصح لما بتاخدوا مذيبات البلغم، بالذات البلغم لما بيبقى لازق. يعني احنا عيالنا بيجي العياده بنقول له ايه؟ انت بتكح؟ يقول لي اه. السؤال اللي بعد كده، كحه فيها بلغم؟ يقول لك اه. السؤال اللي بعد كده، البلغم ده لونه ايه؟ لونه اصفر اخضر. يبقى هنحط في اعتبارنا ان ده لازم يتحط في انتي بيوتيك. السؤال الذي يليه هذا، البلغم ده يا ترى لازق ولا خالع؟ لو قال لك خالع يبقى مش محتاج حاجه تدوبه ولا تطرده حتى. اذا قال لك لازق يبقى لازم تدوب البلغم ولازم تدي حاجه تطرده. فعشان ندوب البلغم بندي ميوكوليتكس او بندي مذيبات للبلغم. هذه المذيبات انا بنصح يا ريت ما ياخدهاش العيان بالليل. يعني ممكن نقول له خد كيس مثلا نص كوبايه ميه بعد الفطار، خد كيس على نص كوبايه ميه بعد الغداء او على المغرب. ليه؟ عشان البلغم لما بيذوب، لو انت نايم، قصدي لو انت صاحي هتطلعه، هتطرده، هتكحه. لو انت بقى نايم، تخيل بقى ممكن قوي لو انت مستغرق في النوم لدرجه انك ما تاخدش بالك، ممكن تقوم البلغم بقى بيتراكم، بيزيب لغايه ما يملى صدرك، تقوم مخنوق عشان تكح البلغم. عايز اوضح برضو حاجه للسعال الجاف انا نسيتها، لمرض دايما بيعدي على كثير من الزملاء، اللي هو ارتجاع المريء. يعني ايه ارتجاع المريء؟ ارتجاع المريء يعني العصاره المعديه اثناء النوم ممكن تسقط للمريء. طبعا ربنا سبحانه وتعالى مجهز الغشاء المخاطي المبطن للمعده يتحمل حمض الهيدروكلوريك علشان الهضم، لكن الغشاء المخاطي الذي يبطن المريء ده مش معمول عشان يتحمل المعده. فلو انت عندك
استعداد او عندك ارتجاع في المريء، قصدي ارتجاع لهذه الحموضه تصل الى المريء او حتى الحنجره، فحضرتك بتشتكي من بقى يقول لي بقوم من احلى نومه، من في عز نومي او نوم على الم هنا وكحه شديده. ده ملوش علاج انك انت تديله حاجه للكحه، لا، ده علاجه انك ترفيرهم او تبعته لمتخصص في الجهاز الهضمي، يعمل له منظار، يشوف العضله العاصره، يشوف محتاج عمليه مش محتاج عمليه، محتاج لحاجه بس للحموضه. فانا افضل دايما، انا بحب التخصص، ويا ريت كل انسان يدي على قد علمه. يعني انا بتاع صدر وحساسيه ما افتيش في الجهاز الهضمي، وبتاع الجهاز الهضمي برضه ما يفتيش في الصدر او يفتي في القلب. كل واحد له تخصصه وكل واحد بارع في تخصصه. طيب ايه هو السعال الديكي؟ السعال الديكي يمكن بنلاحظه مش في الصغيرين. ليه؟ لان الصغيرين بياخدوا تطعيم. لما بتتولد في الشهرين، لما يكون عمرك شهرين بتاخد تطعيم من ضمن السعال الديكي 4 شهور و6 شهور، وبتاخد بعد كده جرعات منشطه لحاجات كتير منها الضرن. فالسعال الديكي غالبا ما بنشوفوش في صغيرين، لكن نشوفه في السن الكبير شويه، لان بيبقى تقريبا التطعيم بيبقى ابتدى ينتهي مفعوله. احنا داخلين على الشتاء، فنصيحتي لكل واحد بيتعرض للتدخين السلبي. طبعا مش هنصح انا المدخن، ان المدخن يعلم اكثر مني ماذا تفعل فيه السيجاره او دخان السيجاره، ويعلم اكثر مني لانه بيقرا عن الملوثات اللي في السيجاره، اللي احنا قلنا انها بتتعدى 4000 ملوث ضار بالصحه. فانا بس هقول للغلبان اللي بيتعرض للتدخين السلبي، ابعد على قد ما تقدر، وبالذات لو احنا في الشتاء. مش بس كده، يا ريت تاخد مصل الانفلونزا، تروح للصيدليه او تروح لاي متخصص صدر وحساسيه، قول له والله انا عايز المصل او الفاكسين بتاع الانفلونزا، وتديله هذا الفاكسين. ليه بقى؟ بالذات في الخريف، بنديه في الخريف علشان يجهز اجسام مضاده على بال ما يجي الشتاء بقى، الشتاء المظبوط، وتكتر بقى الاصابات الفيروسيه، اصابات بالانفلونزا، يبقى سهل انك انت تتعدي. يبقى على الاقل يعني عندك شويه اجسام مضاده يحموك من بعض سترينز معينه او انواع معينه من الانفلونزا اللي هي فعلا منتشره، او ممكن يخفف اعراض الاصابه بفيروس انفلونزا الفاكسين مش مغطيه. لان احنا عارفين ان الانفلونزا مكونه من اكتر او في 300 يعني نوع من الانفلونزا، فهو بيختار اكتر 3 منتشرين في الكوميونتي ويبتدي يعمل لها المصل ده ويحصن الجسم منها. لكن لو اصبت بفيروس انفلونزا مش داخل من ضمن ال3، يبقى الاعراض هتبقى خفيفه الى حد ما، عشان في اجسام مضاده موجوده في جسمك او في دمك. الحقيقه انا يعني بعتب عتاب، يا ريت اخواننا الصيادله ياخدوه ببساطه. انا بزعل جدا من زميلنا الصيدلي لما يروح له عيان هو يمكن مش قادر يدفع الفيزيتا للطبيب او بيستسهل، او جنب بيته يقول له والله انا عندي كذا كحه، فممكن تدي لي دواء، روح مديله اي دواء كحه. انا عايز اقول حاجه اعزائي المشاهدين، في اكتر من 300 نوع دواء كحه في السوق. كل دواء كحه من دول له العيان بتاعه. مين اللي يقدر يشخص دي؟ او مين اللي يقدر يحدد هذا النوع من الدواء الكحه؟ اللي يشخصه او يحدده هو الطبيب المعالج اللي كشف على زورك والجيوب الانفيه والحنجره
وسمع بالسماعه صدرك فيه ايه، لان الكحه الجافه ليها علاج غير الكحه المنتجه، غير السعال الديكي، غير الكحه نتيجه حساسيه، وهكذا. ليه انا بنبه على الموضوع ده؟ لان معظمنا الحقيقه، يعني معظم الحالات اللي بتجيلي العياده او بتيجي للزملاء في عياداتهم هي حالات حساسيه. احنا دلوقتي يمكن كلنا عارفين ان مصر وبالذات القاهره ضربت رقم قياسي في التلوث المناخي. عندنا ملوثات كتيره قوي. يكفيني اقول لك ملوث الهيفي ترافيك او المرور، العربيات المزدحمه، العربيات اللي هي غير صالحه للاستخدام الادمي او الغير صالحه انها تمشي في الشوارع، دي طبعا بتطلع عوادم كتير قوي. ناهيك بقى عن الراش اور، لما تكون انت ماشي في الساعه اللي فيها اندفاع، الساعه 2 3 4 5، ده انت بتاخد كميات كبيره قوي من عوادم السيارات. عشان كده انصح اخواننا اللي عندهم عربيات مكيفه، اقفل الازاز وشغل التكييف، على الاقل هتقلل من الملوثات المناخيه الموجوده حواليك في الراش اور او في ساعه الزحام. برضو عايز اقول ان في مصر الملوثات الغذائيه، يا جماعه احنا عندنا شركات، مش هذكر اسماء، بس عندنا شركات بتستخدم مكسبات لون، مكسبات طعم، مكسبات نكهه، بتحط مواد حافظه في منتجات غذائيه كتير قوي، في البان، في شوكولا، في بونبوني، حتى الخضار، حتى هقول ايه بس، البطيخ والخوخ والطماطم والخيار، كل دول دخلت فيهم الكيمياء. مش بس كده، عالية عالية الفراخ، بالذات الفراخ البيضاء الموجودة في المزارع، العالية دي بتبقى عبارة عن سمك مجفف وكيماويات أخرى مفيش داعي ندخل فيها لأن الوقت مش هيسمح لنا. خلينا في السمك المجفف. لو حضرتك حساس للسمك، لو كلت من هذه الفرخة التي تتغذى على العليقة اللي من السمك المجفف، هتجيلك حساسية شديدة، يا إما تيجي على هيئة ضيق في النفس أو أزمة ربو، يا إما هتيجي على هيئة حكة في العين، حكة في الأنف، حكة في الودان، حكة في الجلد. كل أنواع الحساسية التي تخطر على بالك بتحصل من الفراخ. ولذلك أحيانا بنقول ممنوع يطلع في التحليل التشيكن ميت، لحم الفراخ. تقول لي الله، أنا ما باكلش يا دكتور أي لحوم ولا حاجة إلا لحم الفراخ. يبقى أنت بقى تروح تجيب الكتكوت من المزارع اللي هي بتطلع كتاكيت، وحضرتك تربيه في البيت على العليقه بتاعت زمان، العليقه الطبيعيه بتاعت زمان. في الحاله دي تقدر تاكل لحم فراخ وانت مطمئن. النقطه بقى اللي تهمنا جدا، ان يجي العيان يقول لي انا بكح يا دكتور. اقول له طيب بنساله الاول على الفاميلي هيستوري او التاريخ العائلي، هل الوالد والوالده قرايب؟ يقول لك اه. طبعا دي مشكله. احنا عارفين ان الحساسيه سببها هي خلل في الجهاز المناعي، سببه جين وراثي. عشان كده جواز القرايب احنا مش بننصح بيه يا جماعه، بالذات في الصعيد عندنا يجوزوا البنت لابن عمها عشان يحافظوا على الجيراتين الطين. لا، انت هتحافظ على جيراتين الطين بس هتبهدل احفادك. فيا ريت ناخد بالنا من النقطه دي. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ نصحنا تباعدوا، يعني يتجوز من بعيد، يتجوز من بلد تانية. خلاص؟ فالجين الوراثي ده لما الطفل او حضرتك تتعرض لمهيجات حساسيه، سواء كانت مناخيه او غذائيه او دوائيه، يبتدي بقى الجين يظهر لك بقى اعراض الحساسيه.
ولذلك يا ريت لما طفلك يكح سعال جاف الاول وحضرتك افتكرتيها نزله برد، فعلا هي ممكن تكون نزله برد، يروح لطبيب الاطفال او لطبيب المعالج يديله شويه حاجات ممكن يخف وممكن ما يخفش. لو خف هتحصل له نكسه مثلا بعد شهر او بعد شهرين يكح بهذه الطريقه. هي بتفتكر الام ان دي كحه نتيجه برد، لا، الكحه المتكرره بالذات لو حضرتك تقربي لوالده، لو حضرتك او والده او حد من قرايبكم انتوا الاثنين عنده حساسيه، لا خدي الموضوع بجديه شويه. لو حضرتك ما رضعتهوش حولين كاملين زي ما ربنا سبحانه وتعالى امر، لان ايه الهدف من الحولين كامل؟ ايه الهدف من الرضاعه الطبيعيه؟ الرضاعه الطبيعيه فيها اجسام مناعيه، لو ما اديتهاش لطفلك في السنتين دول هتنقص، هيبقى في خلل في الجهاز المناعي نتيجه ان الاجسام المناعيه الربانيه اللي بتنزل في لبن الام ما خدهاش. انا عايز بس اقول حاجه، لما يكون في سعال جاف يا ريت تاخد بالك من العيان. هل عنده ضغط؟ هل عنده سكر؟ هل في تورم في الساقين والكاحل؟ هل في مشاكل في الكلى؟ هل في حساسيه؟ لازم ناخد بالنا من الكلام ده، لان دايما بنقول الاكتشاف المبكر هو ده العلاج الحقيقي، ودايما بنقول الوقايه خير من العلاج. في نقطه مهمه جدا عايز اقولها، ان احنا عندنا النهضه الصناعيه اللي حصلت في اعقاب ثوره 52 ما اتعملتش صح، وتولد عنها زي ما بقول تلوث بيئي، وفي ناس ساكنه جنب سور المصانع والمناجم سواء كان في القاهره او في الصعيد او في بحري، وفي مصانع كتيره جدا بتحدف ملوثات. طبعا الملوثات دي لو انت قمت من النوم ولقيت نفسك بكح اعرف انك انت تعرضت لملوث كبير، بالذات لو كان جنبك مصنع او منجم او اي حاجه ممكن تحدف عليك اتربه او غبار او زغبار القطن. يعني الالياف الدقيقه جدا بتاعه القطن دي اسمها زغبار القطن، وعلى فكره دي بتعمل كحه غريبه قوي. ويجي العيان يقول لك مع الكحه ايه؟ انا حاسس يا دكتور زي ما يكون حزام محزمني، ويشاور كده اهو. ليه بقى؟ تبين ان زغبار القطن ده بيرياكت او بيتفاعل طبعا بيدخل في الرئتين ويروح للدم وبعدين يروح في انسجه في خلايا المخ، وبيفرز ماده اسمها دوبامين. الماده دي بتاثر على مركز التنفس، ياثر على العضلات اللي بين الضلوع، فيعمل فيها سبازم او تقلص، فيحصل خنقه، فيقعد يكح. لان هو بيكح ليه؟ هو حاسس انه بيموت، فهو بيكح تو فايت تو ليف، بيحارب عشان يعيش، زي مريض الازمه، مريض الربو الشعبي لما بيحصل تقلص عنده في الشعب يفضل يكح يكح وهيموت من الكحه، لانه بيحارب عشان يدخل هواء او بيحارب عشان يطلع هواء. فليه رجاء ان السعال الجاف ما نستهترش بيه، اذا حصل بسرعه نشوف طبيب. هتقول طب يا دكتور ممكن نستنى يومين 3 4، لا استنى لغايه 15 يوم يا سيدي. بس بعد ال 15 يوم اذا استمر السعال الجاف او بدا يبقى سعال منتج، سواء كان ببصاق لونه اصفر او اخضر او رمادي او مدمم لونه احمر او بني، حضرتك لازم تروح لاختصاص الطبيب، لاختصاص الصدر، ويعمل لك الفحوص اللازمه. ومعلش الوقت سرقنا او زنقنا، فان شاء الله في حلقه قادمه نلتقي بكم على خير ونقول حاجات اكتر من كده. تحياتي اعزائي المشاهدين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
do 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 do